بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم اخواني الكرام، مساكم الله بالخير. بفضله تعالى سيتم ارسال هاي الفرخة، تم حجزها تقريبا من فترة 6 اشهر الى 8 اشهر او اكثر. الحجز تأخر شوية، تم اعطاء بعض الطيور قبل الحجز هذا، بعدين ارتئينا انه نجهز هاي الفرخة وننطيها لصاحب الحجز اللي هو الاخ العزيز البطل احمد ستار من محافظة البصرة الزبير، من الزبير. اخواني هاي الفرخة هي double base kettle ام واب. ال base kettle الاول national KBDB على الاتحاد البلجيكي، سباقات ال sprint اللي هي السرعة. الام بالنسبة لهاي الفرخة هي نيو شاكيرا، بت مباشر لشاكيرا وال base kettle بالنسبة للأم. أما الأب هو توماس، يصير ابن أولمبيك بيبا بطلة بلجيكا. تم تركيب بطلة بلجيكا اللي هي أولمبيك بيبا على ال base kettle فأنتجن توماس. توماس هو ابن ال base kettle. هاي التركيبة المميزة اللي إن شاء الله تعالى يشوف الخير والبركة بها أحمد. يعني هسه هاي الفرخة double base kettle إخواني، قبل شهر المفروض، يعني من يوم 7/7/23، يعني قبل تقريبا أكثر من شهر كان المفروض نرسلها، بس تأخرنا، واليوم إن شاء الله راح يتم إرسالها. ألف مبروك ومن الله التوفيق.